مستر افيخاي، الله يرضى عليك، عندنا opening نحن بعد اسبوع، اجلنا الضربات هلا لو سمحت يعني، ولو please فخفوختي please، هيدي تاني مرة بعمل شيء يا وبتعمل مرسي حرب. لا. خلص خلص. افيخاي بيسمع، بيسمع، قلبه طيب، قلبك طيب ونحن بنحبك، الله يرضى عليك، يعني نحن معك على الموت، بس مش هذا الاسبوع، اجل اجل شوي حبيب قلبي. ممكن توصل الحالة بأي إنسان عنده أدنى مقومات الوطنية إنه يمدح بقاتل شعبه وبقاتل أطفاله وبقاتل شعوب بريئة. يعني هاتان السيدتان ما عندهم عيال، ما عندهم أولاد؟ ما ممكن يتخيلوا بلحظة من اللحظات إنه أولادهم كانوا محل أولاد اللي خسرناهم خلال الحرب الأخيرة وخلال الحروب السابقة؟ ما عندهم اعتبار وطني إنه في قانون لبناني واضح ودقيق حول التحدث عن أي علاقة مع العدو، حول مدح العدو؟ يعني ما عندهم اعتبار للقوانين، ما عندهم اعتبار لوطنهم، ما عندهم اعتبار لشعبهم، ما عندهم اعتبار للمبادئ الإنسانية والأخلاقية. يعني فيخو قلب طيب وعم بيترجوه كرمال الترند. صار الترند إني أنا لما ببيع وطني وببيع مبادئي وبستخف بوجع شعبي وبمدح بأكبر قاتلي العصور. يعني من المعيب، من المعيب أنه هذا الفيديو من لبنان وهذا الفيديو لسيدتين لبنانيتين. من المعيب جدا، ولا كلام يقال أمام هذه المهزلة. ومطالبتان هاتان السيدتان بإصدار اعتذار رسمي. الترند ما بيصير بمدح القاتل وبالاعتداء على المبادئ الإنسانية والوطنية أبدا. ما بعرف شو عم بيصير بهيدا الزمن. عبد الله بعلبك، إلى اللقاء.